السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناة بريكولينو. اليوم ان شاء الله كيف ما كنشوفوا عندنا واحد الشاحن ديال الهاتف اللي كيشتغل ب 12 فولت ديال السيارة. اذا غادي نجربوه. اذا كيف ما كنعرفوا هذا هو القطب الموجب، غادي نوصلوه بالقطب الموجب، وعندنا هنا القطب السالب. اذا كنشوفوا ان الشاحن ما كيشعلش فيه المصباح ديال الليد، وكذلك ما كيدوزش لنا التيار للهاتف. نجربوا من الجهة الاخرى. اذا ان شاء الله غادي نقوموا بالصيانة ديال هاد الشاحن هذا. نبداو على بركة الله. بهذا الشكل هذا. اذا اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نشوفوا التوصيل ديال هاد الكونيكتورات هادو واش موصلين بشكل جيد مع البورده. اذا كيف ما كنشوفوا فالقطب الموجب كنشوفوا انه مشدود بشكل جيد، وكذلك هاد القطب هذا السالب. من بعد غادي نحاولوا نشوفوا هاد القطع الالكترونيه. اذا كيف ما كنشوفوا ها واحد القطعه الكترونيه ما مشدوداش بشكل جيد كيف ما كنشوفوا. اذا ان شاء الله غادي نقوموا بالتلحيم باش تكون موصوله بشكل جيد مع البورده. من بعد غنجيو لهنا، غنشوفوا ان هاد الاسلاك هادو فهما ممجويينش بشكل جيد، وكيديروا لنا واحد الكور سيركوي اولا واحد الدارة قصيرة كيف ما كنشوفوا. اذا العمليه اللي قمنا بها هي اننا حيدنا واحد طبقه عازله اللي كتكون فوق البورده، باش ان هاد لي كونيكتور هادو يكونوا موصولين مع البورده بشكل جيد. عاد نقوموا ان شاء الله بالتلحيم. نقوم بتوصيل القطب السالب وكذلك القطب الموجب. كنشوفوا ان المصباح ديال الليد ها هو كيشتغل. كيف ما كنشوفوا فالهاتف ها هو في حالة شحن. اذا كيف ما كنشوفوا المنفذ ديال اليو اس بي فكيشتغل كذلك بشكل جيد، وبهذه الطريقه هذه غادي نعاودو نستافدوا من هذا الشاحن ديالنا من جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.